عسلامة الناس الكل. كلمتين ينجموا يعوضوا المعتقدات المحفورة في تفكير أي إنسان، كيفاش تشوف العالم والواقع. النظرة هذه مش ديما جاية من وعي، فيها أفكار وفرضيات مخبية في ذاكرتنا تجاوبنا على أهم الأسئلة اللي في حياتنا: منين جيت؟ شكون أنا؟ علاش أنا موجود في الأرض؟ كيفاش نعيش؟ وين ماشي نهار آخر؟ النظرة للعالم ما تنجمش تشوفها، أما تشوف الدنيا بها، وكأنك لابس مرايات تنسى اللي هي موجودة، أما تشوف كل شيء من البلارات متاعها. منين تجيها النظرة؟ من العمق، وتلقاها متأثرة بأفكار وفلسفات قادة معروفين في التاريخ. نلقاو نفس الأفكار هذه في الأغاني والكتب واللوحات والشعر والأفلام، ويقريوها في الجامعات والمكاتب والشركات وفي الإعلام، وتأثر حتى في القوانين وفي البرامج. ومن كثر ما نستهلكوها تولي الطبيعي متاع كل يوم. يقول القائل: علاش هالموضوع مهم؟ تعرف علاش؟ خاطر نظرتنا للعالم تأثر في تفكيرنا وتصرفاتنا اللي نختصروهم في الكلمة الإنجليزية mindset. فكر معي، لو عندك أي سؤال اكتب تعليقك تحت الفيديو. إلى اللقاء.